السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وعافيه. اليوم جبت لكم وصفه الكل جاي اشوفه يعاني من هاي شديده البرد اللي هسه. طبعا احنا بلد ما نتحمل البروده، بس بنات برد تشوف الكل طاح انفلونزا وسعال ومتبهدله اموره. فاليوم جبت لكم وصفه. قبل لا ابدي الوصفه، اللي اول مره يشوف قناتي يشترك بيها وينطيني لايك ويدعمني ان شاء الله حتى اوصل لكم كل شيء جديد. حبايبي، شنو هي الوصفه مالتنا اليوم؟ وصفتنا هي عن السعال، وهاي الوصفه موجوده بكل البيت. الكل جاي تاخذ علاج وتشرب شرابات، والسعال مستمر. وطبعا السعال هو من الشيء المزعج، لان هو يعني يسبب الاختناق والازعاج، وما يخلينا اكثر شيء همه التهيج يصير بالليل. فوصفتنا كلش بسيطة، موجودة إن شاء الله بكل بيت، واللي ما موجود أنصحكم تجيبونها. أول شيء عندي الراشي. تحتاجين إذا زاد عندك السعال وخذيتي علاج وما فاد، تحتاجين خاشوقة مالت كوب. تاخذين خاشوقة وتشربينها، ويعني ما تخلين وياها ماي، مجرد تاخذين خاشوقة وتاخذينها. هاي الوصفة للكبار، هم هاي تفيد واللي أطفال الرضع والأطفال الصغار. موجود هذا زيت السمسم. شلون تستخدمينه؟ تاخذي لك يعني قدر قطرات تحطينهن بيدك، تدفيهن على النار يمك صوبة هيتر. مجرد تدفين ايدك وتخلين على موضع الصدر ان كان طفل او كان انسان كبير، تغلين العفو الدهنينه على صدره، وراح شوي تشوفينه راح يهدأ عنده السعال وراح يخف عنده الألم السعال. أو إذا كان عندك طفل رضيع، تخلين هذا زيت السمسم على الحفاضة مالته، وتخلينها على صدره، تدفين الحفاضة وتخلين هذه القطرات وتدفين يعني الحفاضة وتخلينها على صدر الطفل. راح تشوفين شوي شوي راح تخف عنده السعال. وهاي الوصفة مجربة، وهاي الزيت السمسم انصح كل ربة بيت انها تجيبها، سعرها ب2000 دينار عند العطار. كلش مفيدة في فصل الشتاء، تستخدم لحالات السعال. طبعا الراشي الكل يعرفه هو من السمسم، وهذا زيت السمسم. هذا زيت السمسم للكبار انصحهم ياخذون كوب، خاشوقة كوب، ويخلون الراشي للكبار يستخدمها، ياخذ خاشوقة مالت الكوب وياخذها يعني يشربها، وياخذ من عندها زيت السمسم يخليها على صدره. هاي تستخدم للشرب، وهاي تستخدم توضع على الصدر، يعني تخلينها تدهنين صدرك من الخارج. فهاي الوصفة مجربة. قلت لكم فصل الشتاء اكو اشياء ضرورية بالبيت تستخدمينها اللي عندها اطفال. هذا من الاشياء يعني مفيدات. زيت السمسم سعره ب2000 دينار، والراشي اعتقد هم يمكن سعره ب2000 دينار، انا هذا ما اعرف سعره، بس انا اشتريته كل شتاء انا احتفظ به. هذني الاشياء، البابونك، الحلبة، هذني دائما اذا صار عندنا اسهال انا افورهن للاطفال. فهسه عرفت ان زيت السمسم يفيد للاسهال فاجبتها. فانصح كل ربة بيت انها تجيب هذا الزيت وتحتفظ به بالبيت، واللي يفيدها يفيد اطفالها. واتمنى ان شاء الله الشفاء والعافيه لكل المتابعين الي وكل امه محمد، لان هو هذا المرض ما يراد، وخاصه الانفلونزا متعبه. ان شاء الله عجبتكم هاي الوصفه، والتقيكم بوصفه جديده، ولا تنسوني باللايك والاشتراك، وحياكم الله ومع السلامه.